Good morning, good evening, good afternoon. How are you doing? I wish you all doing great. So today we are going to complete with Unit 1. This is the last lecture of Unit 1, which is lecture number 5. So after we finish talking about this whole sentence structure, how to conjunct between sentence and sentences or phrases or words, now we move to the process of writing. So now I'm going to train you how to write a paragraph. يعني بعد ما خلصنا المحاضرات السابقة وشرحنا آلية الكتابة وشو لازم تكون وبكل التفاصيل، هسه هذه المحاضرة راح تكون محاضرة ختامية للفصل الأول، واللي بنهاية الفصل الأول قلت لكم أنا بالمحاضرة الأولى المفروض نتعلم نكتب paragraph كامل. هذه المحاضرة راح تساعدكم في كتابة التقارير اللي عندكم حاليا. So please try to pay attention and get some benefit. So I'm going to start with writing process. First, review questions. The first step to do is to review questions. يعني تعرض الأسئلة. Check your understanding of the important points in this chapter by answering the following questions. Try to answer the following questions حتى تعرف إنه أنت فهمت الشابتر اللي فات أو الأربع محاضرات اللي فاتن كلهن بصورة دقيقة. So the questions ذني طبعا محتمل إنه يكون جزء من الامتحان الفصلي أو الفاينل إكزام، فجدا طبيعي لأنه هذني قيسا مدى الفهم مالتكم للمحاضرات الأربعة السابقة. So first, organization. What do you understand or what did you understand about organization? شو فهمتوا من الorganization التنظيم؟ So هذني الأسئلة حاولوا تحطوهن ببالكم أو تجاوبون عليهن بعد ما تخلصون دراسة المحاضرات الأربعة اللي فاتت. Number 1. What is a paragraph? شنو يعني paragraph؟ خدنا تعريفه سابقا بالمحاضرة الأولى إذا تذكرون. Yes. Can a paragraph discuss more than one topic? هل ممكن نتناول أكثر من موضوع واحد في الباراجراف؟ هل لو لا؟ أكيد لا. So we are talking about one single idea. If you remember, we have a topic sentence. عندنا sentence الجملة اللي تحتوي على عنوان. Then supporting sentences. وبعدها supporting sentences الجمل المساندة. And finally the concluding sentences. Okay. What are the 3 parts of a paragraph؟ توني قلتهن. حاولوا تعرفوهن. شنو إن أجزاء الباراجراف الثلاثة؟ الباراجراف يتكون من 3 أجزاء. الجزء الأول هو topic sentence. الجزء الثاني the second part is the supporting sentences الجمل المساندة اللي يكون الحشو إذا تذكرون لفة الهامبرجر المثال اللي حكينا عنه إنه قلنا الخبزة الأولى هي topic sentence. الخبزة المواد اللي هن اللحم والخضروات والطماطة وغيرها هذين supporting sentences فش قد ما تريد تخلي خلي. والخبزة الأخيرة اللي هي الجزء الثاني من الصمونة هو concluding sentences. ولذلك the paragraph consists of 3 parts and one idea or identifying one idea. 3 parts identifying one idea. طبعا التوبك واحد والفكرة واحدة، لكن عندنا 3 أجزاء مثل ما قلت لكم topic sentence, supporting sentences and concluding sentences. Where do you write the title of a paragraph؟ وين نكتب العنوان؟ على اليمين على اليسار لو في منتصف الصفحة؟ حاولوا تعرفوها بنفسكم. Number 5 or the 5th question. What is indenting? Indenting is a part of the formula if you remember. What are the margins؟ المارجنز تذكروهن شرحنا عن المارجنز بالhand written assignment والمارجنز بال computer written assignment اللي هن حواف الصفحات ايش قد نترك مسافة. مو تذكرون لو ما تذكرون؟ زين. grammar and capitalization هذا طبعا كل ما يخص الorganization شلون نكتب. اعتقد محاضرتين كانن عليه. grammar and capitalization. What is a sentence؟ شنو يعني sentence؟ اوكي هاي المحاضرة الثالثة اعتقد. What is a subject؟ شنو يعني subject؟ طبعا ذني تعريف، فممكن مثلا اعطيك تعريف السنتنس على تعريف السبجكت ولك صح لو غلط، فانت اكيد لازم تعرف
or what is a verb. اكتب لك تعريف السبجكت بدل الفيرب أو تعريف السبجكت بدل الأوبجكت، وأقول لك هذا صح لو غلط، أو أجيب لك يا صحيح وأقول لك صح لو غلط. أوكي. أو ممكن أكتب what is a sentence وأكتب عدة خيارات بالاختيارات، أنطيك التعاريف وأنت تختار التعاريف، أو أنطي التعريف وأكتب this is a definition for sentence، لو subject لو verb لو object لو شنو، فأنتوا لازم تختارون. هذه بالنسبة لطبيعة الأسئلة، بالنسبة لأسئلتكم الموضوعية اللي راح تصير إلكترونية. What is a subject؟ لازم تحفظون التعريف. The definition you have read it before. What is a verb? You also have to know about what is a verb. Number 9, do sentences in English always have a subject? What is the only exception of this or to this rule? We said it before that all the sentences in English must have a subject, except the command sentences, because the subject must be you by yourself. إذا تذكرون حنحكي بالعربي إنه كل الجمل باللغة الإنجليزية لازم تحتوي على subject، وقلنا أي جملة ما تحتوي على subject تعتبر خاطئة قواعديا، خلينا نسميها ungrammatical or contains a grammatical mistake, except one case that doesn't fit to this rule, which is the command sentences. ما عدا حالة واحدة ما تضبط على هذه القاعدة، وهي استخدام command sentences، يعني جمل الأمر. ليش؟ باعتبار الفاعل هو أنت by yourself. مثلا open the door، open فعل، بدأت الجملة فعل، the door مفعول به noun. زين، وين الفاعل هنا؟ منو؟ أنا جاي أقول لك open the door، so وين الفاعل هو أنت، وقلنا مثل ما نسوي بالعربي نقول ضمير مستتر تقديره هو أنت، فنفس الشيء باللغة الإنجليزية الفاعل ما موجود. ليش؟ لأنه هو أنت أساسا، أنت اللي راح تسوي الشغل. Number 10, do sentences in English always have a verb؟ هل دائما يحتوون على verb؟ Are there any exceptions to this rule؟ وهل هناك أي قاعدة شاذة لهذه القاعدة؟ Try to make a revision of the previous lectures and answer this question. حاولوا ترجعون للمحاضرات السابقة وتسوون answer لكل هذه questions, to these questions. Okay. Number 11, do sentences in English always have an object؟ هل كل الsentences باللغة الإنجليزية تحتوي على object؟ لو لا، أعتقد شرحناها هواي وخلصنا بها وقت هواي. Okay, try to answer this question too. What are 6 rules for capitalization words in English؟ شنو هن 6 rules اللي نستخدمهن for capitalization, for capitalizing word in English؟ شنو هن 6 rules اللي نستخدمهن، القواعد الستة، حتى نكبر أول حروف من الكلمات أو الكلمات بحد ذاتها. sentence structure، طبعا هذه الأسئلة خلصنا من أسئلة organizations. زين، وأسئلة كذلك grammar and capitalization. يعتقد grammar and capitalization لأن كلهن خدناهن ب3 محاضرات الأولى. sentence structure أخذناه بالمحاضرة الرابعة الفاتت. What is a simple sentence؟ شنو تعريف simple sentence؟ What are 4 simple sentences formulas؟ عندنا طبعا 4 formulas للsimple sentence. شنو هن؟ أخذناهن بجدول إذا تذكرون، اللي هن SV SVV SSV SSVV، يعني subject verb. إذا تذكرون compound subject والcompound verb حكينا عنهن هواي. Yes. What are the 4 simple sentences formulas؟ أكيد هسه عرفتوهن، وحاولوا ترجعون للجدول وتتأكدون وتشوفون الأمثلة وتسمعون للمحاضرة مرة أخرى حتى تضبطوها. What kind of ideas do you connect with and؟ يا نوع من ideas اللي الربطة and المتشابهة، مو the similar ideas. And there must be affirmative. هم هذه مسوين بها جدول إذا تذكرون، خدناها بالمحاضرة اللي فاتت. When do you use or؟ شو وقت نستخدم or؟ عندنا give 2 answers. عندنا طبعا جوابين لهذا السؤال. 1 لما عندنا أكثر من خيار. 2 لما عندنا الجملة تكون منفية. تمام. حاولوا ترجعون المحاضرة السابقة وتجاوبون على الأسئلة اللي ما قدرتوا تجاوبون عليها.
The writing process. هسه نجي للwriting process اللي هي موضوع اليوم. Good writing is more than just sitting down and talking on a piece of paper. الكتابة الجيدة أو الكتابة الأكاديمية بصورة عامة هي أكثر من إنه تقعد وتسولف على ورقة. تمام. Good writing involves thinking, planning, writing and revising. يعني تتضمن good writing تتضمن فراغ وفراغ وفراغ وفراغ. تمام. ف good writing تتضمن 4 أشياء اللي هن thinking التفكير، planning التخطيط، writing طبعا أول شي تفكر بالفكرة بالموضوع، ثاني شي تخطط شلون راح تكتب الموضوع. مثلا هسه التقارير احنا انطيناكم الفكرة، انطيناكم العنوان، انت عليك تقرر تخطط شلون راح تكتب العنوان، شلون راح تبدي وشلون راح تنتهي، بعدين تبدي تكتب. اوكي. الكتابة اللي هي first draft and then revising اللي هنا تحدد الدرافت النهائية او نسخة التسليم للأستاذ، يعني تقراها. زين. You become a good writer by always using these 4 steps. إذا تريد تصير you become a good writer كاتب جيد أو ممتحن جيد خلينا نقول، لأنه باعتبار أنتم تستغلون الكتابة الأكاديمية بامتحاناتكم الحالية والقادمة بالسنين القادمة إن شاء الله، باعتبار أنه كتابتكم بالجامعة هي كلها تعتبر كتابة أكاديمية. you have to follow these 4 steps. حاولوا تتبعون هذه 4 steps. طبعا هذه مادة الكتابة مو بس حبر على ورق، مادة الكتابة جدا جدا تحاولون تستفادون منها لأقصى الحدود. أنا دائما أكررها ويمكن في كل محاضرة أكررها، الكتابة تستغلوها في كل المواد، في كتابة كل المواد، لأنه بكل المواد عندكم امتحانات وبكل المواد مطلوب من عندكم أنه تكتبون. فالكتابة تعلمكم شلون تكتبون، مادة الكتابة هي مجرد يعني نعلمكم شلون تكتبون. زين. هي مو حفظ، مو مادة حفظ ودرخ ودرجة عالية واني كل شيء ما مستفاد من عندها. حاولوا تستفادون من عندها بالمواد الثانية، وكذلك مادة الصوت أقول لكم دائما استفادوا من عندها في مادة conversation بالخصوص، وبالتحدث يعني criticism in your academic daily life، يعني بالقاعة خلينا نقول قاعة الدرس أو قاعة المحاضرة. أوكي. شنو ذني الستبس اللي لازم أتعلمهن حتى أكون كاتب جيد؟ Number 1 pre-write to get ideas and organize them. pre-write قبل الكتابة to get ideas حتى يعني حط ورقة وقلم وقعد شخمط حتى تحصل أفكار وتقعد تدور ترتب هذه الأفكار organize them. Then number 2 write the first draft. اكتب المسودة الأولى. draft يعني مسودة، يعني حاولوا هسه مثلا تقارير عندكم لا تسحبوها على ورق أبيض، حاولوا تسحبوها على ورق أنتم مو بحاجته، يعني كمسودة مثلا دفتر قديم أو أي شيء، حتى لأنه أنتم أولا وتالي راح تذبون هاي الفيرست درافت وراح تسلمون الفاينل درافت للأستاذ. أوكي. فمسألة يعني احتياط بالأموال لا أكثر لا أقل. number 3 طبعا هاي تكتب المسودة الأولى راح تكون بها كل هواي أخطاء، وأنت بنفسك راح تكتشف هاي الأخطاء، يعني أكو إسطافرة، أكو فكرة جديدة تخطر على بالك أثناء ما تقرأ الريبورت أو الباراجراف، أكو مثلا أخطاء قواعدية، أخطاء كتابية، أخطاء إملائية، كلها راح تلاحظها أنت بنفسك قبل ما يلاحظها الأستاذ بالدرافت الأولى، ولذلك الدرافت الأولى جدا مهمة. نمبر 3 الخطوة الثالثة بعد ما حددت أفكارك ورتبتهم وكتبت مسودة. زين. الخطوة الثانية check and revise your work. اقرأ ورتب العمل مالتك. نمبر 4 يعني اقرأ وسوي التصحيحات اللازمة اللي تريد تضيفها. نمبر 4 write the final copy. والنقطة الرابعة والأخيرة الخطوة الأخيرة هي إنه تكتب الفاينل copy. So we start with pre-write to get ideas, then write the first draft, then check and revise your work, and finally write the final copy. ممكن مثلا هسه هذا النيشان يجي عليهن سؤال أعكس لك الخطوات، مثلا خلي write the final copy قبل check and revise your work وأقول لك هل هذه صحيح أم خطأ، أو أحذف مثلا
أحطهن كخيارات، أو يعني ممكن أجيبهن كفراغات أو كماتشنج، شلون ما تكون الأسئلة. لكن هيك أسئلة توقعوا ممكن تجيكم. هسه راح ناخذ خطوة خطوة من هذين الخطوات الأربعة حتى نطبقهن أو نحاول نطبقهن حتى نتعلم ونستفاد. Step 1 الخطوة الأولى rewrite to get ideas free writing. هاي الفري رايتنج اللي سميتها أني شخمط حتى تصير أمامك أفكار. الأهم شيء إنه تكمش ورقة وقلم وتقعد تكتب. بهالطريقة هاي راح تطلع أفكار أصلا يعني ما كانت ببالك. لأنه مرات الإنسان من يفكر بدون ورقة وقلم ينسى بعض الأشياء أو يصير jumping between the ideas، يعني يصير شلون نطفر بأفكارنا ما مرتبة أبدا. فالورقة والقلم راح حتى إذا هي شخاميط أمامك فأنت راح تقدر ترتبهن. in the pre-writing step هنا شو راح يصير بهاي الخطوة الأولى حسب أن هوغ of course. يعني حسب الكاتبة مال كتابكم ايش كاتبت لكم. in the pre-writing step في هذه الخطوة you get ideas to write about. عندك أفكار حتى تكتب عنهم. taking notes يعني تسجيل ملاحظات is one way to gather ideas. هي طريقة حلوة حتى نجمع بيها الأفكار. you did this kind of pre-writing for the paragraph you wrote about a classmate. إذا تذكرون من قلت لكم حاولوا تكتبون عن الكلاسميت. كان بدي أرفع لكم homework لكن صراحة الوقت ما سمح، وكذلك أنتم هم مشغولين في أعمال أخرى بالتقارير والامتحانات اللي تصير، فإذا يصير لود عليكم ما أريد أثقل عليكم. Another way to get ideas is called free writing. طريقة ثانية حتى ناخذ بيها أفكار هي الفري رايتنج. مجرد تكمش قلم وتشخمط، هاي اللي قلت لكم عليها. Here is how to do a free writing. شلون نسوي free writing؟ هذني خطوات. choose a topic، مثلا أحد عناوين اللي طيتكم إياها بالكتابة، اختار عنوان من عندهم. write it at the top of a piece of paper. اكتبه على أعلى الصفحة بمنتصف الصفحة فوق. okay, then write whatever sentence come into your mind about the topic. هسه أي جملة أي شيء يخطر ببالك عن هذا الموضوع حاول تكتبه، يعني اكتب كل جملة هيك بوحد، حكي معزول. write horizontally اكتب بشكل أفقي across the paper. طبعا شيء أكيد للغة الإنجليزية تكتب بشكل أفقي as you do when you write a letter. حاول تكتب الجمل بشكل طبيعي، يعني أي جملة تخطر ببالك عن هذا الموضوع اللي اختارته اكتبها في هذه الورقة. don't worry about grammar. ما لك علاقة بالجرامر. spelling ليش؟ لأنه هاي مجرد مسودة ومثل ما نقول شخاميط حتى نجمع بها أفكار. don't worry about grammar, spelling or punctuation. ما لك علاقة بالنحو ولا الspell ولا punctuation تنقيط. and don't worry about putting your ideas in any kind of order. ولا تخاف إنه أنت مخلي أفكارك في نوع من أنواع أو أي نوع من أنواع الترتيب. يعني مو مشكلة إذا تكون الجمل متقطعة وما بها فد رابط أو ترابط زمني أقصد. You don't even have to write complete sentences. مو إلا جمل كاملة حتى لو جمل متقطعة. Just write everything that comes into your mind. فقط اكتب أي شيء ممكن يجي لبالك أو على دماغك about your topic عن الموضوع. If you can think of an English word، إذا أكو فد كلمة إنجليزية فقدتها تريد تكتبها لكن ما تخطر ببالك بالإنجليزي، write it in your own language. اكتبها بالعربي وبعدين حاول تلقي لها الترجمة. طبعا هذا كله بعدنا حتى first draft ما نسوي. The goal is to keep writing without stopping. طبعا احنا بدنا نهتم لكل هاي الاشياء. ليش؟ لانه احنا همنا الاول الان بهذه الخطوة انه نجمع ideas as much as we can. الافكار نرتبها ونحاول نجمعها أو نجمع كلام مثل ما نقول. The goal is to keep writing without stopping. الهدف إنه تستمر بالكتابة بدون توقف for about 10 minutes or until you run out of ideas. حاول تكتب لمدة 10 دقائق أو لحد ما تخلص من عندك الأفكار.
Step number 2. الخطوة الثانية write the first draft. الخطوة الثانية حتى نكون كتاب جيدين هي to write the first draft. نكتب المسودة الأولى. In the second step you write your paragraph in a rough form without worrying too much about the errors. This first writing is called the first draft or the rough draft. يقول بهاي الخطوة حاول تكتب بسرعة يعني وما تتوقف، وحاول تترجم الايدياز اللي كتبتهم into sentences يعني إلى جمل. وأيضا لا تقلق بشأن الأخطاء، لأنه مرات إحنا من ليش أنه هاي الخطوة الدرافت الفيرست درافت تختلف عن الخطوة الأخيرة اللي هي فاينل درافت. ليش؟ شنو الفرق عنها؟ الفرق أنه أنا أكتب بدون ما أهتم للأخطاء اللي راح تصير عندي. زين، لأنه هذا خليت بالي من الأخطاء راح الأفكار تتقطع وما راح تطلع الكتابة أو تترجم الأفكار لكتابة صحيحة. ولذلك أنا أعوف الأخطاء وما أركز عليها، وأحاول أركز فقط بالكتابة، لأنه أنا بعدين راح أقرأ وراح أطلع الأخطاء اللي عندي وراح أرتبها وأكتب الفاينل درافت. أوكي، نسميها تسميتين first draft أو rough draft. تمام. step 3 الخطوة الثالثة بعد ما كملت الفيرست درافت شو راح تسوي؟ راح تبدي تقرأ وتصحح. In the third step you edit your paragraph. هنا راح تعدلون الباراجراف. طبعا أنا مرات أحكي ما أشمل الباراجراف بالتحديد، يعني أنا أحاول أفيدكم في كتابة التقارير اللي حاليا أنتم مثلا كتابة تقارير كتابة مثلا أو تقارير مطلوبة من عندكم في بقية المواد، فأحاول أفيدكم قدر الإمكان وأسهل عليكم الموضوع. زين، in the third step you edit your paragraph. تعدل على الباراجراف اللي كتبته. when you edit something لما نتعدل فد شيء you check it and make changes and corrections. سوي له check up وتغير، سوي بعض التغييرات وكذلك بعض التعديلات أو التصحيحات. Editing is usually a two-step process. editing تضمن خطوتين. Number 1 in the first step أو الخطوة الأولى you check the paragraph as a whole. اقرأ الباراجراف ككل، يعني اقرأ من البداية للنهاية. is the meaning clear؟ هل المعنى واضح؟ يعني الأستاذ راح توصل له الفكرة أو القارئ اللي راح يقرأ هذا الباراجراف راح توصل له الفكرة من هذا الباراجراف ككل. أنا قرأته ككل وأشوفه واضح لو ما واضح. زين. in second step الخطوة الثانية you check the paragraph for good form. هنا راح تركز على الفورم نفسه، يعني على الصيغة form, organization, grammar, punctuation, spelling and so on. يعني الخطوة الأولى تقرأ تتأكد عن معناه، هل المعنى واضح لو ما واضح. الخطوة الثانية راح تبدي تطلع الأخطاء القواعدية، التنقيط، الإملائية والترتيب والشكل بصورة كلية. So let's move to the last step which is write the final copy اللي هي النسخة النهائية اللي راح تسلمها للأستاذ. In the last step you write a neat final copy يعني تكون مترابطة ويعني بشكلها النهائي of your paragraph للباراجراف اللي كتبته to hand in to your teacher حتى تسلمها لأستاذك. أكو مثال بالكتاب، طبعا أنا ما حاولت أخذه لأنه لضيق الوقت. فأكو مثال البنية كتبت عن أول شيء استخدمت تخطيط أفكار، وبعدين يعني مشت بهذه الخطوات الأربعة. أول شيء تخطيط أفكار، بعدين كتبت first draft، بعدين كتبت أو edit her first draft and then she wrote her final draft. الأشياء اللي صححتهن والcorrection made by the writer include these. She crossed out unnecessary sentences. هاي بالخطوة الأولى. Then she added missing subject and verbs. ضافت طبعا أول شيء حذفت الجمل اللي مو ذات أهمية، زين، اللي ما لها داعي. She added missing subject and verbs. ضافت إذا أكو فاعل مفقود أو إذا أكو أفعال مفقودة. She moved sentences. بعض الجمل حذفتها أو غيرت مواقعها، يعني مثلا جملة خلتها اللي قدام خلتها بالأخير. زين.
She changed the ending to match the beginning. غيرت النهاية، الكتابة بالنهاية كانت ما عجبتها فغيرتها حتى تربطها بالبداية. ليش؟ لأنه احنا ذاكرين أصلا بالacademic writing إنه ال concluding sentence must connect to the topic sentence، يعني تكون بها فد ربط ويا ال concluding sentence اللي هي الجملة الاستنتاجية، يكون بها فد ربط ويا ال topic sentence اللي هي الجملة ذات الموضوع أو الموضوعية خلينا نقول. Now there is a writing assignment. هاي writing assignment حاولوا تسووها بالبيت، يعني انتوا إلكم حتى تدربون على الكتابة. Write a paragraph about your family. اكتب فد مقطع كتابي عن عائلتك or about one person in your family أو عن شخص واحد في عائلتك. Use the paragraph my grandfather on pages 21 and 22. طبعا هذني موجودات بالكتاب. الكتاب عندكم نسخة إلكترونية، تقدرون تروحون تفتحون صفحة 21 إلى 22 وتشوفون هذا الباراجراف حتى تستفادون من عنده وتأخذون من عنده أفكار. Or the final copy of my grandmother. طبعا هذا مثال ثاني. خلينا ننتقل للخطوات اللي لازم تستفادون من عندها حتى تكتبون عن عائلتكم أو أحد أفراد عائلتكم. Step 1 rewrite to get ideas. Free write اللي هي الكتابة الحرة about your family. أي جملة تخطر ببالك عن عائلتك اكتبها على sheet of paper or about one person in your family for about 10 minutes. مثل ما قلنا حاول تستغل أول 10 دقائق تكتب عن أي جملة أو فكرة ممكن تخطر على بالك. Read your free writing and mark it up. يعني اقرأ كتابتك وحاول تصححها. Circle ideas. حدد الأيدياز، خلي دوائر عليهن that you will use in your paragraph اللي راح تستخدمهن بالكتابة. وطبعا اللي ما يتحددن معناها أو cross out ideas that you won't use. وخلي أكسات على الجمل أو الأيدياز الأفكار اللي ما تريد تستخدمهن. Step 2 الخطوة الثانية write the first draft. هسه نبدي نكتب المسودة الأولى. أول شي write a rough draft at the top of your paper. اكتب هذا عنوان حتى يعني تعرف إنه هذه draft مو نسخة نهائية، خاف تختلط عليك الأوراق. Write the paragraph. Begin it with a sentence that describes your family or family member in general. يعني هذه يقول ابدي الباراجراف بجملة تصف طبيعة عائلتك أو عائلتك أو شخص من عائلتك تريد تحكي عنه بشكل عام. وهذه هي نسميها topic sentence إذا تذكرون. For example هاي منطينا عدة أمثلة. My family is small and close. My grandfather is old in years but young in spirit. هذا كشخص من عائلتك. جدي is young in years, is old in years, sorry. My grandfather is old in years but young in spirit. يعني كبير بالعمر لكن صغير بالروح. My brother is the irresponsible one in our family. Irresponsible معناها غير مسؤول، تمام؟ يعني ما عنده مسؤولية. هذه أمثلة. فهنا أنت راح تنطي معلومة general كلش عامة عن الشخص اللي تريد تتكلم عنه أو عن عائلتك بصورة عامة. Write about 8 to 10 more sentences about your family. هسه بعد ما كتبت الجملة topic sentence حاول تكتب في 8 إلى 10 جمل عن عائلتك عن الموضوع. Then end your paragraph with a sentence that tells how you feel about your family or family member. بالنهاية بعد ما كتبت 8 إلى 10 جمل عن عائلتك أو معلومات تفصيلية أكثر اللي نسميهن supporting sentences. هسه نبدي نختم concluding sentences اللي هي how you feel about your family or the family member that you've written about. اللي يعني شنو تشعر اتجاه عائلتك أو شخص من عائلتك المحدد اللي كتبت عنه. For examples منطينا هنا examples. شوفوا number 1 now we live far from each other but we will always feel close in our hearts. يعني بالرغم انه نحن بعيدين عن بعض لكن دائما نحن نشعر باقترابنا او انه احنا قريبين من بعض. My grandfather will always seem young to me. جدي دائما يكون شاب بنظري. My brother will never grow up. اوكي هاي جمل استنتاجية اللي توضع في نهاية الباراجراف.
واللي نسميها concluding sentences. By now you've ended writing your first draft. هسه خلصنا كتابة المسودة الأولى. شنو راح نسوي بالخطوة القادمة اللي هي step number 3 edit the first draft. editing revising راح نسوي edit يعني تعديل. edit يعني تعديل. first أول شيء احنا مثل ما قلنا الإديت يتم بطريقتين أو بخطوتين. الخطوة الأولى نقرأ الباراجراف كله حتى نفهم شنو المعنى أو هل المعنى صحيح، هل المعنى ممكن يوصل للقارئ. والخطوة الثانية إنه نبحث عن الأخطاء القواعدية والspelling mistakes punctuation جماعتها زين والأوردر كذلك. First try to read your paragraph for a classmate for example and ask him or ask her if that paragraph has a good meaning or not. Number 1 يعني افتهم عليه لو ما افتهم. Number 2 second check your paragraph against writer's self checkup. طبعا هاي تقدرون تشوفون القواعد مالتها. revise your paragraph and write a third draft if necessary. حاول تطلع الأخطاء القواعدية ومثل ما قلنا سابقا وإذا احتاجت إنه شفت إنه الورقة كلش شخبطت وصارت هوسة فتقدر تكتب third draft اللي هي مسودة ثالثة. يعني بدل ما تسوي نسختين first draft second draft اللي هي الفاينل ممكن تكتب third draft اللي تخليها هي الفاينل. طبعا هاي يعني ما أعتقد إلها داعي إلا في حالة مثل ما قلت لكم إنه صار طلعت عندك هواي أخطاء وقررت تغير هواي جمل بالكتابة الثانية. الخطوة الأخيرة اللي هي write the final copy. بعد ما طلعت الأخطاء وبعد ما رتبتهن وصححت الأوردر مات الزمن وصححت الجمل وعدلت بالجمل نقلت ورتبت، فهسه نجي لكتابة التقرير حتى نسلمه أو الباراجراف بالخصوص حتى نسلمه للأستاذ. Write a neat final copy of your paragraph. طبعا تكتب بخط واضح ومرتب وتحاول تصحح كل الأخطاء to hand in to your teacher. Your teacher may also ask you to hand in your pre-writing and your other drafts. طبعا هنا هذه ما مطلوبة عندكم، يعني يقول لك ممكن الأستاذ يطلب من عندك إنه تجيب النسخ مالت الدرافت الأولى وكذلك البري-رايتنج بروسيس اللي الورقة اللي كتبت بها أفكارك حتى يتأكد إنه أنت دا تكتب بطريقة صحيحة. هذا حاليا ما مطلوبة من عندكم. فهي الخطوة الأخيرة إنه هي تكتب final copy وتسلمها لأستاذك. So this is all for our lecture for tonight. Thank you for listening and have a good day. Goodbye.